هذه أمنية قلبي أن أذهب إلى المدينة. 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 أنشد مدائح النبي ننشدها ننشدها وأملأ جيب قلبي بأمنياتي وآمالي، وألمس شباك الحبيب بشفتي محبا ألمسه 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 ألمسه. لي أمنية في الوصول إليك، وحب بابك في قلبي هو الهوى. أريد أن أصل إلى بابك، فهذه غاية مناي. وأنت منزل قلبي، وأنت وحدك غاية أملي، فلا تؤخر دعوتي. نادينا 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 نادينا. كل فضلك لك، وكل رفعتك لك، كل عظمتك لك، وكل رحمتك لك، وكل سيرتك طيبة، وصورتك في القلوب حبيبة. والقرآن قد أخبرنا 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 حرمك أملنا، وسترك لنا ملجأنا، وصعبت علينا الحياة فنادنا يا خير البرية. نادينا نادينا إليك نجري نجري نادينا نادينا إليك نجري. نجري املأ دمي الخالية يا سيد العالمين، وافتح لنا أبواب كرمك، وأغبط علينا من خزائن فضلك. أغدق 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 أغدق. محبتك في قلبي، وعقيدتي حبك، تدعوني إلى المدينة، فهي حاجة قلبي. هذه دعوتي إلى ربي. هذه أمنية قلبي